السلام عليكم اخوتي خواتاتي. في هذه الفيديو غادي نوريكم كيفاش تكريو ان بروفيل اونلاين à partir d'une table de Netri. في حالة اللي عندك النتري ولكن ما عندكش بروفيل اونلاين pour une raison ou une autre، غنخدمو على هذا ليكزومبل. هذا عندنا هنا لي كوت تي ان اللي غنحتاجو، لي كوت راديي et les distances partielles بين لي روغار R1 R2 R3 R4 etc. Donc غنمشيو للكوفاديس VRT assainissement et réseau divers affiché là-bas. غنمشيو هنا paramètre général saisir les cotes، نفيريفيو واش هادي مكوشيه saisir les cotes. اوكي غنمشيو هنا باش نكريو ان نوفو ريزو، ان ريزو سوا مثلا الا كان ديال لي زو بلوفيال غنخليو هادي مثلا، الا كان عندنا ديال لي زو ايزي غنختارو او ان مثلا لي زو بلوفيال موديفي نسميوه كوليكتور 1. هنا الديامتر في الطابلو اللي نحطو عندنا 400، نمشيو نختارو هنا 400. فوالا الروغار 1000 فاليدي. اوكي نمشيو نختارو الكوليكتور ديالنا، وهنا غادي نكريو لا كاناليزاسيون. اوكي كوليكتور 1 خليو السميه 1. فوالا de l'anneau vers l'aval c'est bon. نجيو هنايا cliquez le point amont de la canalisation، le point الاول هو هذا مثلا. نمشيو نشوفو لا ديستانس 15 90 بين الروغار 1 و روغار 2. غنجيو هنا غنديرو ديستانس دي entrée، spécifier la distance 15 90 entrée. Cliquez un point pour l'orientation du tronçon، n'importe quelle orientation. مثلا هنا فوالا هو الترونسون ديالو. غندوزو للترونسون الثاني، عندنا ديستانس 20.40 ديستانس 20.40 entrée، ونختارو عاوتاني فوالا هاهي 20.40. ندوزو للبوان الثالث، لا ديستانس الثالثة 6.11. غنديرو دي entrée 6.11 entrée. اوكي ونكليكيو. ندوزو لا ديستانس الاخرى 28.70. غنديرو دي entrée 28.70 entrée. فوالا كليك entrée. دونك فوالا هو لو ريزو ديالنا مقاد. غنجيو هنايا باش نسيزيو لي كوت. هنا لو بوين الاول 21 13 19.09 21 13 19.09 انطري. غندوزو للبوين الثاني 20 44 18 57 20 44 18 57 entrée. لو بوين الثالث إلا لاحظتو هنا لو بوين الثاني كاينه اون شيت، كاينه ان ديفيرونس بين لي كوت غاديين 18 57 17 82. غنمشيو للطابلو 17 82 هنايا لاسورتي فيها 17 82. فوالا اون شيت ديال 0.75. غندوزو الروغار الثالث 19 65 16 91 19 65 16 91 انطري. 19 65 16 91 هنا مكايناش شيت. الروغار الرابع 19 42 16 88 19 42 16 88. ولكن هنا
كذلك عندنا اون شيت 16.15. شو هنا فيل دوت سورتي 16.15 اونطري الشيت ديال 73 سنتيم. ندوزو لاخر بوين 18 16 15 70. 18 16 15 70 اونطري. Voilà. Ok. Donc c'est fini. ندوزو دابا البروفيل اونلون كاناليزاسيون اي كابل. نختاروا الكاناليزاسيون ديالنا. فوالا هادشي بور لو مومون ماشي مهم، ما عندناش فالور امبوزي، نقدروا نخليوها بحال هكا ولا نديرو اوتوماتيك ماشي مشكل. اوكي بوين با غوش نختاروا مثلا هذا البوين اي فوالا. هذا هو البروفيل ديالنا. هنا كتبان بحال كاينه اون كونتر بونت ولكن سي با الكا. مزيان بروفيل هكذا. اولا اون اوتر ميثود هي اننا غنمشيو للبولي لاين، غنمشيو للبولي لاين نكريو ان بولي لاين بلي ديمونسيون اللي عندنا 15 90 20 40 6 11 28 70. قبل هادشي قبل ما نديرو لا كاناليزاسيون، قبل ما نبداو كلشي غادي نكريو هاد البولي لاين. قلنا 15 90 اونطري 20 40 اونطري 20 40 هي هادي 6 11 6 11 و 28 70 اونطري. غنجيو غنديرو لا ميم ميثود. حنا دابا كرينا لا كاناليزاسيون ديالنا، هادي هي اللي غادي نكونفيرتيو باش تولي كاناليزاسيون. غنجيو هنا كريي ان نوفو ريزو نسميوه مثلا كوليكتور 2. فوالا 400 هذا نختارو 1000 فاليدي. اوكي غنمشيو نختارو الكوليكتور 2. اوكي غنجيو هنايا بلاص ما نديرو كريي غنديرو كونفيرتير للبولي لاين. هاي البولي لاين ديالنا. اوكي خليوها كوليكتور 2. اوكي فوالا. الى لاحظتوا لي ديستونس 15 90 20 40 هادشي اللي اختارينا 6 11 28 70 اللي هو اخر واحد. وغنديرو نفس الخدمه، غنسيزيو لي الكود في الاخر. اوكي فوالا. دونك هذه هي لا ميثود كيفاش تكري ان بروفيل اونلاين بازي سور ان طابل ديال الميتري. كنتمنى تكون عجبتكم الفيديو، وما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا جيم. السلام عليكم.